ماذا نريد من المرأة؟ المرأة في الحقيقة في واقعنا في فلسطين أنا أرى وأتمنى أنه من خلال الجبهة الطيب المبارك يا سلام لو خرجت منه 5 عالمات في العلوم الشرعية، 5 طبيبات ماهرات، 5 ماهرات في التعامل مع الكمبيوتر، 5 مثقفات في جوانب الفكر والمعرفة والثقافة المعاصرة ونقد الأفكار الغربية والتفاعل مع الأفكار الصحيحة. إنه الواقع كذلك أفرز لنا فئة من النساء، الواقع كذلك أفرز لنا فئة من النساء ربما وللأسف الشديد تستجيب إلى بعض الأفكار بين قوسين التغريبية من خلال بنظري جمعيات نسوية منتشرة جدا في بلادنا لتغريب المرأة المسلمة، وللأسف الشديد من خلال بعض الكلمات التي ينقلونها من هنا أو من هناك، مفكرات ومثقفات وغير ذلك. لذلك أنا أتذكر حقيقة مرة حصل نقاش بيني وبين امرأة عن الإيميل. هذه المرأة تتحدث تقول أنا من دعاة الليبرالية الجديدة، الإسلام ضيق على المرأة، الإسلام لم يعطي للمرأة حقها، الإسلام قهر المرأة، قمع المرأة. وطبعا للأسف الشديد يا إما أنه بعض هؤلاء النسوة يأخذن بعض الأحاديث الموضوعة والباطلة في طريقة تعامل الرجل مع المرأة، أو بعض الكلمات التي قالها بعض العلماء هي في الحقيقة مبنية على بعض الأحاديث الضعيفة والموضوعة في طريقة التعامل مع المرأة. هذه المرأة بالذات أنا لا أعلم عنها إلا أنها تكثر من كلمات أرسطو وأفلاطون وكانت وجان جاك روسو وفولتير وغيره. قلت لها أنت في عندك مشكلة في موضوع الإسلام؟ قالت نعم كذا. أنا بدي أقرأ عليك وأعطيك بعض الكلمات اللواتي قال هؤلاء الرجال اللي إحنا كثير ربما بنحكي هؤلاء فعلا مثقفين وغير ذلك. سقراط، اعذروني طبعا يا أخوات أنا أعطيكم بس إشكالية واقعية يفكر فيها بعض النساء الآن. سقراط يقول المرأة أكبر منشأ للأزمة والانهيار في العالم. المرأة تشبه شجرة مسمومة حيث يكون ظاهرها جميلا، لكن عندما تأكل منها العصافير تموت حالا. طبعا هذا كلام سقراط. الفيلسوف اليوناني أرسطو يرى أن الأنثى ليست أنثى إلا بسبب نقص في جودتها. الفيلسوف اليوناني أفلاطون يصنف المرأة في عدد من كتبه ومحاوراته مع العبيد والأشرار والمخبولين والمرضى، بل قال إن نساء محاربين يجب أن يكن مشاعا للجميع، فليس لواحدة منهن أن تقيم تحت سقف واحد مع رجل بعينه منهم. الفيلسوف الغربي كانت يصف المرأة بأنها ضعيفة غبية في كافة الاتجاهات. فيلسوف الثورة الفرنسية جان جاك روسو المرأة وجدت من أجل الإنجاب ومن أجل الجنس فقط. الفيلسوف ديكارت قرر في فلسفته الثنائية القائمة على العقل والمادة وربط العقل بالذكر وربط المادة بالمرأة. رائد مدرسة التحليل النفسي فرويد قرر أن المرأة جنس ناقص وقاصر ولا يمكن أن يصل إلى الرجل أو أن تكون قريبة منه. اللي أنا بدي أحكيه الآن من بلاحظ إنه إذا واحدة قال أفلاطون وقال أصلهم، فأنت حال فهيمة وفهمانة وعارفة إن الإسلام إنه بتشعر إنه فعلا الإسلام إنه قلنا لها قالت حفصة وقالت سودة وقالت زينب تنظر نظرة معينة، لكن لما يقال لهن قال فلان وقال علان بتشعر بنشوة. طب انتوا اقرأوا شو اللي بنحكي عنكم حتى من هؤلاء اللي يعدوا انفسهم يعدوا انفسهم او الفكر والتقدم والاراء اللي بيسموها بين قوسين النيو ليبراليه، اللي هي الليبراليه التقدميه الحداثيه الجديده، ومرات بيشبكوا بينها وبين الاسلام فبتصير الليبراليه الاسلاميه. وهذه يا اخوان حقيقه انا بنظري موجه خطيره بدات تقذف في واقع الفتيات الفلسطينيات في كثير من الأندية والمراكز النسوية والثقافية. في مجال الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى كيف كانت خديجة رضي الله تعالى عنها وأرضاها. لذلك بشر خديجة رضي الله عنها وأرضاها ببيت في الجنة من إيش؟ من قصب لا صخب فيه ولا وصف.
وهي التي آثرت النبي صلى الله عليه وسلم وشدت على عضد النبي صلى الله عليه وسلم. كلا يا رسول الله والله لا يخزيك الله أبدا إنك لتصل الرحم وتقري الضيف وتعين المحبوب وتحمل الكلب وتعين على تبالي بالدعاوى والأباطيل الدعية زادك الإيمان وهم الإصرار وغيره. يعني حالة غير طبيعية، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يضحك الأمة عمارة حينما بقرت 8 من بطون الكفر. يعني في تاريخ خالد ولا زال تكية بعنوان خاصكي سلطان، وهي امرأة وزوج سليمان القانوني اللي هو كان سلطان من سلاطين الدولة العثمانية. هذه التكية هي وضعتها لكي تطعم عليها من الفقراء والمساكين في كل يوم ما لا يقل عن 300 فقير ومسكين. ولا زالت شوفوا الآن كيف إنه على فكرة في رمضان إلى الآن الناس بيقوموا في مثل هذه الأشياء. كان لها دور كبير للغاية في قضية التأليف الكتب. يعني الإمام الزركشي رحمه الله ألف كتاب عظيم جدا اسمه الإصابة فيما استدركته عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها على الصحابة. الإصابة فيما استدركته عائشة على الصحابة. ما هو واجب على المرأة؟ أنا بنظري عدة أمور. أولا يجب على المرأة أن تتعرف أولا وقبل كل شيء، لا تتعرف لا على كلام شكسبير ولا على فولتير، تتعرف على أمور دينها. أنت يا أخوات المسلمات هويتكم الإسلام. أنا بأسى على التيارات الإسلامية في مصر يقول لك نريد أن نقنع الآخرين بقضية تطبيق الشريعة. يعني من تخوض معهم الحياة أصلا الشعب كله ضد الشريعة، مش إنه إحنا بدنا نقنع إحنا شعوبنا يا أخواتي شعوب مسلمة، شعوب إسلامية فيها تقصير صحيح، فيها ضعف في التدين، لكن بشكل عام تحبوا هذا الدين، تحبوا هذا الإسلام، تحبوا هذه العقيدة. لذلك أنا بقول إحنا بنعرف إنه إحنا كلنا بفضل الله عز وجل على دين الإسلام، ولكن بدنا المرأة أولا تتعرف على أمور دينها حقيقة، تتعرف على أمور دينها، تطلب جزء من العلم، وتدعو إلى الله سبحانه وتعالى في واقع يعج للأسف الشديد الفساد والمنكرات. وبصراحة أنا مش جاي أحكي قصص ولا حكاوي شو بيحصل في مدننا وشو بيجيني من أسئلة ومن كلمات ومن مشاكل كثيرة جدا. أكبر مشكلة فيها للأسف الشديد أن طبعا غير مشاكل الرجال أن المرأة بنفسها وبذاتها حقيقة لم ترتضي لنفسها بأن تعيش الواقع الإسلامي الذي تريده، فوقعت فريسة أو ضحية لبعض الناس. كم من النساء الآن اللواتي يعرفن ضرورة المحافظة على الصلوات؟ كم من النساء اللي يقطعوا الصلوات الآن؟ كم من النساء الآن اللواتي يعرفن ضرورة لبس الحجاب الكامل بشروطه الشرعية؟ كم من النساء الآن اللواتي يخرجن بملابس للأسف الشديد ما صار؟ والمصيبة الكبرى أنا بنظري هذه المصيبة الكبرى، مش والله العظيم ممكن مرة تكون لابسة لباس سيء أو لباس يعني حجاب غير منسجم مع الضوابط الشرعية، لكن المشكلة إنه الذي يأتي يقول لك جائز. إيش المشكلة؟ من بعض اللي بيعتبروا حالهم بيفهموا في الشريعة من الرجال أو حتى من بعض النساء. شو المشكلة في الموضوع؟ أو أنا مش مقتنع، اقنعني. مبدأ ويسلم تسليما إحنا خلاص نسيناه يا أخواتي. إحنا في مجال الدعوة بحاجة مثلا داعيات حقيقيات يخوضنا مجال الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، بس يتعلموا. والله مواقع الإنترنت مليانة والفضائيات مليانة والأشرطة ما شاء الله. يعني إذا عدمت العالمات فنجد في المواقع وفي كثير مما نأمل الحفظ على هوية الأمة وحمل هم الأمة. يعني النقطة الثالثة اللي احنا بدنا اياها كذلك غير مجال العلم وغير مجال الدعوة، الحفاظ على هوية الأمة، هوية أمتنا، نحافظ عليها فعلا، ونحافظ على عقيدتنا، ونحافظ على ثوابتنا، ونحافظ على قيمنا، وأقرأ في أفكار الآخرين إذا تحصنت وتأصلت حتى أعرف كيف أنا أتناقش معها وأتعامل معها، إنه إحنا في الثبات. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. صاحبنا وحبيبنا وتعالى
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. على مكث حتى يثبت وحتى يناقش الناس في أفكارهم التي تجوب وتصول في أذهانهم مفهوم تأمين المستقبل. بصراحة كثير من الأخوات والنساء يلا يا أمي أمن مستقبلك. إيش معنى أمن مستقبلك؟ يدرس، حد أشوفك يعني دكتور ولا مهندس، يدرس بعدين يقدر يشتغل، بعدين يتزوج، بعدين يخلف أولاد، بعدين يشيب راسه من أولاده، بعدين يختير، بعدين ينام أو يموت. تأمين المستقبل عندنا ما صار تأمين، ما صار التأمين اللي احنا حقيقة نريده. ايش التأمين الحقيقي للمستقبل؟ التأمين الحقيقي للمستقبل انه عدم امور الدنيا، اعمل لدنياك كأنك تعيش ابدا واعمل لاخرتك كأنك تموت غدا، لكن في المقابل انا اعرف فعلا انه المستقبل اللي انا بتحدث عنه ما هو المستقبل الدنيوي، هذا المستقبل الى زوال. ترى يا اخوات من اعظم ما يرقق قلوبنا نتذكر الموت. دور المرأة في تربية الجيل واعداد القادة. دور المرأة في تربية الجيل وإعداد القادة. حقيقة مين المرأة اللي بتحدث نفسها إنه أنا والله أسأل الله عز وجل أن يقر عيني بأولادي ليكون ولد من أولادي عالم، ولد ثاني داعية إلى الله، ولد ثالث دكتور في مجال من المجالات العلمية أو كذا. بنتي تكون من البنات الصالحات المتفقهات القانتات العالمات المثقفات. يعني ابن الآخر مجاهد في سبيل الله. يعني للأسف الشديد إنه أنا بلاحظ في كثير من كلمات المجتمع المصري يعني قضية إنه أنا ماذا أأمل من ابني في الغالب في القضايا الدنيوية، ما في جانب أخرى فعلا أفكر فيه وإن كان يفيد في المجال الدنيوي. جيل النصر أنتم بتعرفوا إنه كانوا يقولوا وراء كل رجل عظيم امرأة عظيمة. من كان خلف الرسول صلى الله عليه وسلم إلا خديجة رضي الله تعالى عنها وأرضاها، ومن بعدها عائشة رضي الله عنها وأرضاها. من كان خلف كثير من القادة، الإمام الناصر صلاح الدين الأيوبي. اقرأوا سيرة القاضي بن شداد وكيف زوجته صلاح الدين الأيوبي كانت تهزه وتدفعه للجهاد في سبيل الله. اقرأوا في سيرة المجددين أبو الأعلى الموضوع كيف كانت مرته. سيد قطب محمد قطب كيف كانت مرته، يعني سيد قطب ما تزوج، محمد قطب كيف كانت مرته. اقرأوا في سيرة النساء اللواتي فعلا كنا يعني يحملن فعلا الهم لأولادهم، يحملن الهم لأولادهم. اقرأوا سيرة أبو حنيفة إنه كانت تحكي لابنها اذهب واطلب العلم وأنا أكفيك المال بمرسل. اقرأوا سيرة مالك بن أنس رحمه الله تعالى كيف أنها والدته كانت تهتم به كثيرا وتطيب ملابسه، تقول له روح اذهب اطلب العلم. سادت عندنا أفكار هنا في بلادنا قبل 3-4 سنوات، لا ما بديش يروح المساجد، بديش يجتمع مع المشايخ والعلماء والدعاء والمثقفين، خايف عليه يجي استدعاء الله يستر. احنا صار في عندنا فعلا خوف وجبن بشكل غير طبيعي. لكن اللي بالشارع يلعب بخلف 7 و8 و9 و10 او لا انا بطردهم ويض الجبهه واطلع للشارع. ما في صار في عندنا اهتمام في المجال التربوي. انا فعلا ابي والله العظيم يا اخوات، انتم كل واحد فيكم اعتقد من عائله او من بلد. لو كل واحده فعلا ومن كنا ربما متزوجات وربما غير متزوجات، لو واحده اخذت على حالها فعلا على عاتقها فعلا انه انا فعلا كيف ابني الاسره المسلمه. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والمراه راعيه في بيت زوجها ومسؤوله عن رعيته. قوا انفسكم واهليكم نارا. انه فعلا انا اكون راعي واكون قادر على صناعه جيل النصر الموعود، الجيل المنشود، الجيل الذي فعلا ارفع به راسي. هذا الذي اتمنى ان النساء يفكروا في قضيه التربيه، خصوصا في ظل المتغيرات، ولذلك احنا التربيه في ظل المتغيرات
المتغيرات حبيت أتكلم عنها في النهاية، لأنه لا يمكن أن تكون إلا إذا كانت المرأة حقيقة عندها جزء من العلم، جزء من المعرفة، جزء من الثقافة، حتى تقدر تتعامل فعلا مع المتغيرات المعاصرة، وكيف تقدر تتعامل مع ابنها اللي بيكبر، وكيف صار يتكلم، وكيف صار يتحدث، كيف يستخدم الانترنت، كيف يستخدم الفيسبوك، كيف يستخدم، وهكذا. إنه فعلا تكون المرأة قادرة. الله سبحانه وتعالى جل في علاه أن يجعلكن أيها الأخوات هاديات مهديات، داعيات عالمات، ترفع فلسطين بكن رأسها، وتكون فلسطين بإذن الله عز وجل منصورة بكن وبأهاليكن وبأولادكن، إنه على كل شيء قدير. وصل اللهم وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن يطلب النفس الشجية، أسمعيني يا